السلام عليكم. مرحبا بكم في العشرين ديالكم. حنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ليبيزود نيميرو 3 بالنسبه لا فيسكاليتي. كنا بدينا لا تيفيا يعني لا تاكس سور لا فالور اجوتي. اليوم ان شاء الله نكملوا في هذا الكور ديال لا تيفيا وغنشوفوا ان شاء الله اليوم لاسيت اي لو تو دو تيفيا وغنشوفوا كذلك لا تيفيا دو. نبداو باول بوين اللي هي لاسيت اي لو تو دي تيفيا. ملي كنقول لاسيت دو تيفيا شنو كتعني؟ هي لا باز امبوزابل، يعني هذاك لا باز اللي كنضربو في واحد لوطو باش تعطينا المونطو ديال التيفيا. وبالنسبه لاسيت ديال التيفيا ديجا شفتوها قريتوها في لا فاكتوراسيون، يعني المونطو كناخدو المونطو نيت دون بيان فوندو، يعني المونطون بروت موان لا ريداكسيون كوميرسيال اي فينانسيير اللي درتوهم ديجا في لا فاكتوراسيون. يعني كيفاش كنجبد سميتو، كناخد لا مونطون بروت كنقص منه لي فري، كنقص منه عفوا كناخد المونطون بروت كنقص منه لي ريداكسيون كوميرسيال وكنقص منه لي ريداكسيون فينانسيير وكنزيد عليه لي فري اكسيسوار، يعني بحال لي فري دو ترونسبور اللي كيكون ترونسبور فورفيتير. يعني علاش ملي كيكون ترونسبور فورفيتير؟ ملي كيكون ترونسبور فورفيتير يعني lorsque le transport est assuré par le fournisseur en utilisant ses propres moyens كيكون لو طو ديالو هو 20%، يعني كيكون المونطو ديال لا مارشانديز والمونطو ديال التيفيا بحال داكشي علاش كنجمعوهم وكنضربوهم في 20%. لي فري اكسسوار بحال فري دومبالاج بيردو، يعني لومبالاج ماشي ريكوبيرابل، لومبالاج بيردو، بحال لي زانتيري بور ريغلومون ا تيرم، يعني كتعطيك لي زانتيري باش دير واحد الريغلومون ا تيرم. فري دانستالاسيون اي دي مونتاج، يعني كنزيد كلشي هادشي، يعني امتى كنضرب هذاك المونطو في التيفيا كناخد المونطون بروت كنقص ليه لي ريداكسيون كوميرسيال، كنقص ليه ريداكسيون فينانسيير، كنزيد ليه لي فري دو ترونسبور في حاله كاين عنده واحد لو ترونسبور فورفيتير، كنزيد ليه لي فري دومبالاج، كنزيد ليه لي زانتيري بور ريغلومون انتيرم، وكنزيد ليه لي فري دانستالاسيون اي مونتاج، وكتعطيني واحد المونطون اللي كنضرب اللي كنسميه مونطون اور تاكس اللي كنضربوه في التيفيا باش تعطينا مونطون تي تي سي اللي هو تو تاكس كومبريز. هادي هي لا سيت دو تيفيا. دابا نمشيو نشوفو لا تيفيا دو، ولا نبداو افون قبل ما نبداو بالديتيرميناسيون دو تيفيا دو غادي نشوفو لي طون دو تيفيا. كاين عندنا لي طون نورمال، يعني لو طون كيتسمى طون نورمال اللي هو 20%، اللي كنسمع لو طون نورمال يعني 20%، وكاينين دي طون اللي هما ريدوي اللي كانوا فيهم 14%. اكزومبل ديال ترونسبور ديال الكتريسيتي، يعني ملي كنقول ترونسبور بحال مثلا ملي كنقول التيفيا ديال الترونسبور وكدير واحد الشركه ديال الترونسبور 14%، الالكتريسيتي الدور 14%، كاين 10% بحال لي زوبيراسيون بانكير اللي كديرهم لا بنك، اي لي بروفيسيون ليبرال، ويعني هاد لي بروفيسيون ليبرال ا كاركتير جوديسيير، يعني بحال النوتير بحال لافوكا، هادو اللي كيتسموا ا كاركتير جوديسيير. ولكن ملي كناخذ مثلا واحد لو فيدوسيير، واحد الكونطابل ما عندوش واحد الكاركتير جوريديك. وكاين لوط الاخر اللي هو 7%، ليكزومبل ديال لو الماء. دابا نمشيو نشوفو كيفاش كنحددو هاد لا تيفيا دو. عندنا هاد العلاقه اللي خاص تحفظها، لا تيفيا دو يعني التيفيا اللي غنخلصوها في هاد لو مو ولا في لو تريمستر، حيت لا تيفيا كدير لها لا ديكلاراسيون على حساب الشيفر دافير. ملي كيكون الشيفر دافير طالع يعني كدير ديكلاراسيون مونسيال، كل شهر كديكلاري التيفيا ديالو. ملي كيكون عندك الشيفر دافير ناقص كتخلص التيفيا في التريمستر، يعني كتخلص التيفيا 4 مرات في العام. باش نحسبوا لا تيفيا دو، هي لا تيفيا اكزيجيبل ديال لا بيريود. لا تيفيا اكزيجيبل يعني ملي كنقول تيفيا اكزيجيبل في لا كونطابيليتي كنا كنسميوها لا تيفيا فاكتوري، تيفيا فاكتوري بالنسبه لا كونطابيليتي جينيرال. ولكن في لا فيسكاليتي كنقول لها تيفيا اكزيجيبل ديال لا بيريود بي موا. وكلا يعني هذيك التيفيا ملي كنقول فاكتوري يعني هذيك التيفيا اللي دخلتها اللي تخلص منها من عند لي كليون، تخلص من هذيك لا تيفيا، وكنقص لها هذيك التيفيا اللي عطيتها، يعني تيفيا ديدكتيبل سور ساج و تيفيا ديدكتيبل سور ايموبيليزاسيون، اللي هما تيفيا في لا كونطابيليتي جينيرال هي تيفيا ريكوبيرابل سور شارج و تيفيا ريكوبيرابل سور ايموبيليزاسيون. من بعد كنزيد لها ولا كنقص لها لي ريغولاريزاسيون. هاد لي ريغولاريزاسيون ما صبرتوش بهم راسكم حتى نوصلوهم ونشرحوهم مزيان. وكنقصوا لها الكريدي دو تيفيا. اشني كتعني الكريدي دو تيفيا؟ يعني اننا كنتسالو للدوله. مثلا الا حسبنا التيفيا ديال الشهر مثلا شهر 9، حسبنا التيفيا ديال شهر 9 لقينا في التيفيا ديالنا ناقص 1000 درهم، ناقص
حسبنا هاد العلاقه TVA اكزيجيبل ناقص ديدكتيبل لا ريغولاريزاسيون كريديت TVA حسبنا لقينا لا TVA دي تساوي موان 1000 درهم يعني لقينا ناقص 1000 درهم. هذيك 1000 درهم ماشي كتعطينا ندوها الفلوس لا كنخليوها حتى لشهر 10 وكندخلوها في كريدي دو TVA يعني حنا كنتسالو ندوها الفلوس هذا هو الكريدي دو TVA. هاد العلاقه ديال لا TVA دي خاص تحفظها مزيان. TVA due égale TVA exigible de la période moins TVA déductible sur charge de la période moins TVA déductible sur immobilisation de la période plus ou moins يعني la régularisation ممكن يكون plus ممكن يكون moins moins les crédits de TVA. وكما قلت لكم TVA exigible هي TVA facturée TVA déductible هي TVA récupérable. مزيان يعني دابا نبداو باول حاجه اللي هي TVA exigible. كيفاش نقدروا نجبدوا TVA exigible؟ La calcul de la TVA exigible dépend de faits générateurs. يعني كاين واحد الحاجه اللي هي سميتها l'effet générateur. اشنو كيعني هاد l'effet générateur اللي هو هاد l'effet générateur لاش كيصلح et l'événement qui entre à l'exigibilité de la TVA et qui définit le moment à partir de laquelle l'entreprise doit déclarer la TVA sur la vente en distingue de régime. كاين عندنا جوج ديال الريجيم. اشنو هي l'exigibilité يعني امتى خاصنا ديكلاري التيفيا؟ واش ملي غادي نتخلص ندخل الفلوس واش غير ندير لا فاكتوراسيون خاصني نقيد لا تيفيا باش نعطيها للدوله ندير لها لا ديكلاراسيون امتى؟ يعني هذا اللي كيتسمى افي جينيراتور. امتى خاصني نخلص هذيك لا تيفيا امتى؟ يعني عندنا جوج ديال لي ريجيم في المغرب. جوج ديال لي ريجيم. الريجيم الاول اللي كيتسمى ريجيم دونكيسمون ولا كيتسمى ريجيم دو دروا كومان. يعني حيت علاش دروا كومان هو اللي كاين با ديفو عندك هذا لو ريجيم. الا بغيتي لو ريجيم اخر خاصك دير ليه الدوموند. يعني هذا دو دروا كومان يعني با ديفو عندك هذا لو ريجيم دونكيسمون. اشنو كيقول لك لو ريجيم دونكيسمون؟ Ce régime, la TVA exigible suit à l'encaissement effectif de somme due. يعني امتى كنمشيو نديرو الديكلاراسيون ديال هذيك التيفيا فاكتوري حتى كندخلو الفلوس. يعني ملي كنبيع واحد السلعه وفيها واحد المونطو ديال التيفيا امتى غادي ندير لا ديكلاراسيون ديال هذيك لا تيفيا اللي هي اكزيجيبل ولا هي لا فاكتوري اللي دخلتها حتى كنتخلص وكنشد الفلوس ديالي. هذا بالنسبه لو ريجيم دونكيسمون. وكاين لو ريجيم ديبي ولا فاكتوراسيون ولا اوبسيونيل. يعني اوبسيونيل يعني انت اللي كتختار واحد لوبسيون. هنا شنو كيقول لك هذا لو ريجيم؟ سو ريجيم entraîne l'exigibilité de la TVA suite à la simple facturation et de compte client peu importe la modalité de règlement connue avec ce dernier. يعني امتى خاص نديكلاري التيفيا؟ par simple facturation. يعني غير فاش جاي ندير لا فاكتوراسيون راه خاصني نديكلاري هذيك التيفيا اكزيجيبل. يعني عندنا جوج ريجيم وريجيم دونكيسمون وعندنا ريجيم ديبي. ريجيم دونكيسمون خاصني ندير لا ديكلاراسيون ديال التيفيا اكزيجيبل حتى كنتخلص يعني التيفيا فاكتوري حتى كنتخلص كنشد الفلوس عاد كندير لها لا ديكلاراسيون. ريجيم ديبي غير كندير لا فاكتوراسيون راه خاصني ندير لا ديكلاراسيون ديال هذيك التيفيا فاكتوري. مزيان. Remarque, le régime d'encaissement est le régime de droit commun au Maroc qui applique par défaut. يعني هذا الريجيم d'encaissement هو اللي كان par défaut. Et toute entreprise ayant pas formulé de la demande de l'option de régime débit. يعني حيت الا بغيتي ريجيم ديبي خاصك دير واحد لا دوموند وإلا تقبلتي عاد كيعطوك لا ريجيم ديبي. ولكن par défaut يعني ملي كتبدا لانتربريز كيكون عندك لو ريجيم d'encaissement. Les deux régimes concernaient exclusivement la TVA sur les ventes. يعني la TVA exigible. يعني ملي كنهضر على ريجيم ديبي ريجيم دونكيسمون كنهضروا على TVA exigible. باقي ما كنهضروش على TVA déductible. يعني كنهضروا على la TVA exigible. Pour la TVA déductible sur l'achat, l'entreprise ne peut déclarer la TVA que après le paiement effectif des sommes dues, sauf dans le cas où l'entreprise aura option de régime débit, il y aura réglé ses achats par des effets. Dans ce cas seulement, il pourra déduire la TVA de l'acceptation de l'effet. يعني باش نشرح لكم هذه القضيه مزيان. قلنا ان لو ريجيم ديبي في التبع حيت كاين عندنا التيفيا اكزيجيبل وعندنا التيفيا ديدكتيبل. ملي كنهضروا على الاكزيجيبل يعني في ريجيم دونكيسمون حتى كنتخلص عاد كنديكلار التيفيا.
ريجيم ديبي غير كندير لا فاكتوراسيون كنخلص التيفيا، ولكن لا تيفيا ديدكتيبل ما كنديرش لها لا ديكلاراسيون حتى كنتخلص الفلوس، حتى كنتخلص ولا حتى كنخلص، يعني حتى كنخلص حتى كنعطي الفلوس، حيت التيفيا ريكوبيرابل. انت اللي كتخلص حتى كتخلص الفلوس عاد كدير لها ديكلاراسيون. ولكن هادشي بالنسبه لا ريجيم دونكيسمون. ريجيم ديبي يا ريجيم ديبي حتى كتخلص، يعني حتى كتخلص الفلوس انت كتخلص الفلوس، ولا كتعطي واحد لي فيت كوميرس اللي هو مقبول اكسبتي. ابخي ندير لكم واحد الجوال اللي كيجمع هادشي باش يبان لكم. نمشيو دابا للتيفيا ديدكتيبل. لي كونديسيون دو ديدكتيبيليتي، يعني امتى عندي الحق ندير نحيد واحد لا تيفيا، يعني واحد التيفيا خلصها ومن عندي الحق ندير لها لو ريكوبيراسيون. pour que la TVA sur achat doit déductible, sur mécanique doit déductible, il faut que les biens et les services ayant supporté la TVA. يعني خاصها تكون شي حاجة اللي كتحمل التيفيا soit justifié. يعني باش انا اولا نحيد واحد لا تيفيا تكون ديدكتيبل خاص تكون جوستيفي، خاصها تكون جوستيفي، خاص تكون لا فاكتور، خاصها تكون داخله في ليكسبلوطاسيون، داخله في لاكتيفيتي برينسيبال دو لانتربريز. ماشي مثلا انت كجيرو ديال لانتربريز تمشي تشري التليفون ديالك بيرسونيل وتجيب هذاك الفاكتور ديال التليفون وتدخلها في سميتو، تدخلها في لانتربريز باش يكون عندك واحد التيفيا ديدكتيبل وترجع ديك التيفيا اللي خلصتيها في التليفون ديالك. ما عندكش الحق، يعني خاص شي حاجه اللي داخله في ليكسبلوطاسيون ولا داخله في لاكتيفيتي ديال لانتربريز. خاصها تكون بارتيسيبو ان اوبيراسيون امبوزابل، حيت كاين دي زوبيراسيون كما قلنا امبوزابل، كاين اللي هما اكزونوري وكاين اللي هما شون دابليكاسيون. يعني خاصها اولا تكون داخله في هادشي اللي هو امبوزابل، وخاصها ثاني نسوا با اكسبريمي اكسكلو دو دروا دو ديدكسيون بار لا لوا، حيت كاين شي حوايج ما عندكش الحق تنقصهم واخا عندهم داخلين جوستيفيي وداخلين في ليكسبلوطاسيون وهي واحد اوبيراسيون امبوزابل، ولكن ما عندكش الحق تنقص لا تيفيا. هادي عطاتهم الدوله، يعني عطاتني قالت الدوله هاد الحاجه وهاد الحاجه وهاد الحاجه ما عندكش الحق ترجع التيفيا ديالهم. اشنو هما هاد الحوايج؟ سون اكسبلو با دروا دو ديدكسيون بار لا لوا. اول حاجه لاكيزيسيون دو فواتور دو توريزم، حيت في الدروا ديال المغرب كاينين جوج ديال لي فواتور ولا جوج ديال لي ترونسبور. كاين ترونسبور اوتيليتير بحال لي كاميو بحال لي بيكوب بحال هادو كيتسموا ترونسبور اوتيليتير، وكاينين دي فواتور دو توريزم، يعني هذيك الطوموبيله الصغيره ديال اللي كتاخذ 6 ديال البلايص ولا 5 ديال البلايص، هذه كتسمى فواتور دو توريزم. يعني ملي كتشري واحد لي فواتور دو توريزم وكتخلص تيفي على ديك الفواتور دو توريزم ما عندكش الحق ترجع هذاك المونطو ديال التيفي بار لا لوا. حيت دابا الا كتشفتي مثلا الشركات اشنو كيستعملوا باش ينقلوا الخدامه ديالهم، ما كيستعملوش طوموبيلات صغار، كيشري كاميو كيعمر بلا خدامه. علاش؟ حيت ملي كيشري كاميو واحد ترونسبور اوتيليتير وعنده الحق يسترجع التيفي على داك لو ترونسبور اللي شراه، ولكن الا شرا طوموبيلات باش ياخذ به البيرسونيل ديالو راه ما عندوش الحق يرجع التيفي. يعني لاكيزيسيون دو فواتور دو توريزم ما عندكش الحق ترجع هذيك لا تيفي اللي خلصتيها الاولى. ثانيه لاشا دي كادو، شريتي مثلا لي كادو البيرسونيل ديالك، مثلا هذيك الكتب ديال الشركه ولا ديك اجوندا ولا شريتي لهم شي لي بورتكلي ديال الشركه ولا شي حاجه دي كادو، ما عندكش الحق ترجع لا تيفي اللي خلصتيها على هاد لي كادو. لي فري دي ميسيون اي دي ريسبسيون، يعني ملي كتمشي انت دير واحد لو ميسيون كديبلاصا دير واحد لي ميسيون للشركه ولا كتستقبلوا شي كليان شي افير كان عندكم وكتستقبلوا شي وحدين في الشركه، يعني فري دي ميسيون دو ريسبسيون ne sont pas déductibles. La TVA ayant gravé les achats de le montant dépasse 10 000 dirhams، يعني اي مونطو واحد المونطو دارت فيه 10 المليون TTC par jour par fournisseur، ولا انا مليون par jour par fournisseur، ولا 10 المليون par mois pour fournisseur. يعني مثلا درتي انت واحد سميتو، انت واحد الفورنيسور شريتي من عنده واحد المونطو ديال مليون في النهار، هذاك المونطو اللي ديباس مليون ما عندكش الحق دير ليه لا ديدكتيبيليتي. ماشي تشري مليون وتخلصها اسبيس، يعني تخلص بالفلوس، يعني ما عندكش الحق تخلص واحد الفورنيسور اكثر من مليون في النهار ولا 10 المليون في شهر. واي مونطو ديباس هاد المونطو 10 المليون با موا ولا مليون با جور راه ما عندك الحق ترجع لا تيفيا ديالو. مثلا اللي بعتي اللي شريتي من عنده مثلا
2 المليون في النهار، عندك هذاك المليون الاولى ترجع التيفيا ديالك، ولكن هذاك المليون اللي دازت لو سوي ما عندكش الحق ترجع لا تيفيا ديالها. ابخي ندير لكم واحد ليكزارسيس باش يبان لكم مزيان. دابا ندير واحد الجدول، عندنا جوج ديال لي ريجيم في المغرب، عندنا لو ريجيم ديال لونكيسمون وعندنا لا ريجيم ديال لو ديبي، عندنا تيفيا اكزيجيبل وعندنا تيفيا ديدكتيبل. قلنا اكزيجيبل هي فاكتوري في الكونطابيلتي جينيرال، قلنا ديدكتيبل هي ريكوبيرابل في لا كونطابيلتي جينيرال. الا مشينا لتيفيا اكزيجيبل يعني فاكتوري، هذيك اللي تخلص منها اللي شديتها اللي دخلت لانتربريز، امتى خاصني ندير لا ديكلاراسيون في لا ريجيم دونكيسمون لا تيفيا سور فوند انكيسي، يعني ملي كندخل الفلوس ديالي عاد كندير لا ديكلاراسيون. وفي لي ريجيم ديبي غير كندير لا فاكتوراسيون باش انني غادي نبيع شي حاجه، كندير لا ديكلاراسيون ديال هذيك لا تيفيا اللي كاينه في هذاك لا فاكتور. وكاينه عندنا لا تيفيا ديدكتيبل، يعني انا اللي خلصها، انا اللي عطيتها للكليان، انا اللي عطيتها لو فورنيسور، انا اللي خلصها للفورنيسور. في لو ريجيم دونكيسمون تيفيا سو اشا بيي، يعني الا شريت شي حاجه وخلصها عاد كندير لا ديكلاراسيون ديال تيفيا ديدكتيبل. ريجيم ديبي ملي كنشري شي حاجه تيفيا سو اشا بيي وخلصها، ولا كنعطي واحد لو في دو كوميرس اشا باغ كريدي باغ اي في اكس اكسبتي، يعني كنخلص ليه بواحد لو في دو كوميرس اللي هو اكسبتي. غنكونوا سالينا هاد ليبيزود الثالث، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي باش نكملوا هاد لا تيفيا دو وكيفاش نحسبوها وكيفاش نحسبوا لا ريغولاريزاسيون لو كريدي دو تيفيا. ونكملوا ان شاء الله في التيفيا، حيت باقي عندنا جوج ديال لي زيبيزود ان شاء الله في التيفيا. بون كوراج، الله يعاونكم. كنتمنى انكم استفدتوا معنا. الا استفدتي في هذا الفيديو ما تبخلش على لي زامي ديالك، بارطاجي معاهم، وما تبخلش على راسك دير ابوني باش ان شاء الله يوصلك ان شاء الله ليبيزود نيميرو 4 ديال لا فيسكاليتي. بون كوراج، الله يعاونكم.